أحبائنا الصغار، هيا بنا لنحكي قصة العصفور الكسول. ذات يوم استيقظ عصفور صغير متأخرا بعد أن حل الظلام، وبدأت الحيوانات بالغابة بالعودة لمنازلها ليجد نفسه وحيدا بعد أن غادرت أسرته عشب لتحلق في السماء وتبدأ رحلة البحث عن غذائهم اليومي. تذكر العصفور نومه متأخرا ومتعبا ليلة أمس بعد أن أمضى طيلة الليل باللعب والتحليق بجناحيه الصغيرين بين الشجيرات القريبة من منزله، رغم نصيحة أمه له بالخلود إلى النوم ليصحبهم باكرا بالرحلة. بقى العصفور ينتظر عودة أسرته وبدأ يشعر بالجوع. قضى العصفور الصغير وقتا طويلا وهو يبكي من شعوره بالجوع والألم بمعدته. بعد وقت طويل عادت أسرته من رحلتها اليومية ليجد أن أمه قد أحضرت له بعض الحبوب معها. قام العصفور الصغير بشكر أمه على صنيعها ووعدها باتباع نصيحتها والنوم باكرا كل يوم كي يصحبهم برحلة التحليق للبحث عن الغذاء.